صباح الخير ما يسمى، كي دايرين؟ بخير، الامور هانيه، صحه. شوف، بالنسبة للناس اللي داخلين عندي كيسبوا، والله الا هانيه هانيه، حنا غير كنبغيو نفيقوكم من النعاس يا ولاد الكبرانات. بالنسبة يعني للمغاربة راه يعني كنحييهم بزاف وكنشكرهم بزاف على التعليق ديالهم وعلى الدعم ديالهم. وبالنسبة للاخوان ديالنا الجزائريين، شوف، راه واخا كتسبوا يعني كتجيكم غير على بلادكم، ولكن حنا غير كنبغيو باش نفيقوكم وتفيقوا من داك السبات اللي فيه، يعني ما تثقوش الاكاذيب ديال الكابرانات اللي كيضحكوا عليكم كيقول لكم ان المروك هو العدو الكلاسيكي. بالعكس، راه اقسم بالله المغربي ما عدو كلاسيكي ديالكم. المغرب راه دولة، يعني دولة مستقلة، دولة كتدافع على المصالح ديالها في الأراضي ديالها، بعيدة كل البعد عن المشاحنات وهذا الشيء اللي كاين بينكم وبين الجنرالات ديالكم والعصابة والمعارضين إلى غير ذلك. فالمغرب يعني تم استهدافه من طرف يعني الكبرانات الجزائرية، ولكن واخا هكاك هو ما كيحاولش يستهدف الوحدة الترابية الجزائرية. والمغرب دائما يعني يسعى انه باش تكون واحد الاخوه، والخطب الملكية يعني السامية راه دليل على هذا، والبعثات اللي كيتم الارسال ديالها للجزائر كذلك يعني راه كتقول هادشي، والزين يعني على راسهم، يعني راه قال واحد الكلام يعني ربما غادي تكونوا سمعتوه كامل في ديك الاتحاد يعني القمه ديال المسلمين غير ذلك. اذا فيعني كنشكر الجميع، لا سواء اللي كيسب ولا سواء اللي هذا، لانه ضيع وقته في واحد، ماشي ضيع وقته، ولكن كاين اللي ضيع وقته وكاين اللي يعني استافد من الوقت ديالو وقال واحد الكلام رائع مثلا وتقاسم افكار الى غير ذلك. اذا تحياتي.